ايا خاصنا الليم دروك. اللي شفناه قبيلة. معليش نعاودو شوية تاني. واه اروح تشوف شوية تعليم. هذه النص تاع نو فيها. ايه هيا مليحة. قداش؟ 7200. 7200. 700 تاع القاص. 8800. 8800. عايشك. كيف قال لك تشري لي هذه اللي راها دايرها ب 4 دينار. راه يديرهم في l'ambiance، راه يديرهم في هذا بالون تاع البالون. التوفيق والحقره. بغينا نوروكم تشوفوا معنا الاجواء تاع مدينة سوس التونسية، le marché. OK، هادو الصوالح كاع اللي شريناهم بيهم بالفاكهه والصوالح، شرينا صويلحات، خبز منا، الحوت، فهمت، شوية خضرة. جاتنا 100 دينار، 100 دينار normalement بالقهوة تاع الصباح. فاسات هي 700,000. هكا باش تكون عندكم une petite idée. وبلا وزيد وزيد وتكون تعود la place تكري هذوك صوالح للصغار، هذوك les chips، حاجة يغرينيوتيها، bah c'est normal، هذا هما les vacances. هذه هي واحد يدير كاع العام يدير حسابه تاع les vacances. بارك الله فيك. نيشان هذه نحن بغينا نوروهم. اروح منا توفيق les prix والحوت خويا، هذيك هي بلاصتي. تقول غير تما نقعد معاهم، دخلوني نخدم معاهم. شا فكرتني في ال marché. شا فكرك؟ باش مانيش عارف. واه نيشان مستغالين تاني في الحوت ما شاء الله. موسطا، واه سلموا على ناس موسطا، ناس 27 منا من سوس. تحياتي لناس موسطا. عرفت شنو نقطعوا من النار. توحشتك يا مستغاليم. c'est vrai مستغاليم ضربنا، رحنا واحد la période انا واخته، اصبر الواطه ومن بعد نطلقك صاحبي. روحي تشوفي من روحي. مستغاليم خويا كرينا، انا عاقل كانت la période تاع mois de mai، جا واحد الطقس، واحد la canicule، واحد الطقس حامي، هذا توفيق راه دايرنا البوفات. ورحنا كرينا pendant شحال 5 jours ياك. واحد الايامات فوتناهم. واه الصبر يخليهم. واه alors دخلناها غير حوت صباح، حوت صباح، حوت في الليل. خويا مستغالي ما شاء الله. ها oui ها oui كاين le choix. موسطا مش غالي. واه ليش شو ديك la période هذيك كنا عند ال port. انا كنت الصباح نعاود غير ال port من تما نشري ولا نروحو لل marché. وهنايا كذلك هنا شفت ماشي غالي كيما هذيك كروفات شينا قدها الحبة، دوك شوف نوريكم حبه قداه. شحال جاتنا 60 دينار بين sépia و كيلو sépia وكيلو crevette. sépia عندنا 200 mille، حنا 200 250 مخده نلغولها هنا 250 للكيلو. OK ها والكروفات كيما هذه الحبة كبيرة كيما هكاك اللي نعيطوا لها la royale. هذه صح كروفات واحدة اخرى ما على باليش اسمها كسموها. la royale دير 600,000 700,000، وصلت في رمضان حتى 800 mille. عندك زعما كبيرة وملحمه. اروح تشوفي اروح. كاينه واحدة اخرى زغلاله شتها. هيا نقطعوها. وهذه هي les DZ، بغينا نبارطاجيو معكم هاد الصبحية من السوس التونسي. صحيت هيا قطع. ان شاء الله حوستوا معانا، ما تنسوش تجمجمونا les DZ. Voilà la crevette تاع سوس، شوف قداه الحبه. ان شاء الله. ها شابه كبيرة حبه، شوف قداه، اللهم بارك. الحبة قداه، شوفوا. والله تعمر العين. ما شاء الله. هذا راه فيه كيلو هنا، راه شوف قداه. هنايا تقول لهم اعطوني كيلو يعطيك فوق الكيلو. لا انا قلت لها قبيلة، قاعد نقول لها كيلو كيلو. ما شاء الله، تضرب ثلاث حبات تشبع. اي ما تجوعش حتى الغدوه. Voilà، وها راه السيبيا راه تنقي فيها اختها. اللي زاد هذا وين اختها مسكينه تحفت لنا الحية وطيبت لنا وسكت لنا. وشوف كروفيت ما شاء الله، شوف الحبة قداه، اللهم بارك، بسم الله وما شاء الله. كروفيت ولا سيبيا قطعتها درتها لنا بالثوم، ما شاء الله. اختها الله يعطيها الصحة. صحتكم، تاكلوا بالصحة. الفاكهة على بالكم سلكنا بال moyen du bord parce que ما كاينش طباسه، كاين طبسي. هذا ماعون كبرت عليها اختي. OK دارت لنا سليطه، رانا نقالعوا في توفيق يجي يفطر معنا. يا توفيق، توفيق هيا روح صاحبي روح. لا الله يدومها نعمه، الله يدومها نعمه. هذه هي القعدة تاعنا تاع الفطور تاع اليوم في سوسة. في سوسة خاصنا غير كيسان jetables، كيسان انا قاعدين بلا كيسان. على بالك شريت كيسان قد هكا فيها ما عارف شحال، 9 دينار، قريب 70,000. ايه علاش نحمد الله عز وجل. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. صباح وحشية. وبالسياسه راهم دايرين واحد العفسة، festival، festival تاع الرقص، رحمك الله، تاع الرقص. واه ان شاء الله. بالك نفيميكم، حنا غادي نفطروا ونهودوا اليوم نهار تاع la plage اليوم. ان شاء الله. توفيق، توفيق ممكن نجيبها. هيا روح تفطر، بسم الله. هيا اللقطة هذه تاع الليم هذه، شوف هذه تاع كي واعرة هذه، ويو ويو يو هذه واعرة هذه. بصح كروفيت خويا ما شاء الله، شوف قد الحبة، شوف les DZ، شوف بسم الله وما شاء الله، اللهم بارك. شوف الله يبارك. شيبانيه. نو مولات البدعية الحمراء، والله اللهم بارك. شوف هاي قلت لي وحده اختها، شوف تضرب ثلاث حبات كيما هكا، شو راها قد الطبسي تاع الفريت. انا ما نبغيهاش طايبه بزاف. لا هي généralement ما تجيش طايبه بزاف، دير لها شوية تاع قارص. لا قلت لك زعما حبه قد الطبسي. واو كبير ما شاء الله. تضرب حبه تزيد دير لها الليم. على هذه اللقطة هذه شوف. واعرة واعرة. شابه، غادي نزيد منها. صايب والو، غادي نزيد منها. بس هي تندير les DZ نروح نفيلميكم شوية. واه هاي le festival تاع اللي غادي تاع la danse، même في بلعباس البارح. شفتها في الباهيه. نجح نجح كل عام يديروا، كل عام يكون التنظيم عيان، des fois مش عارفه هذا العام ما باليش. لا لا نظموا علامة. Oui كل عام علامة. واه باطو كبيرة. بيتكونيكتي تعاكو نفوق نحطو في الحوت، نخلطوه لا مع ال frites. C'est pour ça درنا فريت حنايا exprès على خاطره هو باش ما فهمت، خاطر ما يبغيش ياكلنا الحوت وما يبغيش ياكلنا اللحم، ما يبغيش ياكل اللحم، ياكل المرقاز، ياكل. Alors شنو ندير له؟ كيما هذا ال morceau كيما هكا غادي نقسمه en deux وندير par exemple ها توجد لي اختاه، ندير لها هكا باش ما يعرفش لا est-ce que ما يقدرش ال goût ما بين الحوت ولا الاخر. مازال راهي مازال نحليش، كمل يا فمك. هي دروك راني طايح في البطيخ الكنطار ولا كاع لا شانتيمي كنطاري. سلاطه ولا ما خربنا فيها، فيت شوية تاع les anchois. شوية تاع زيتون، شوية تاع فلفل. الحمد لله يا ربي، شبعانه محانا. طقسها شباب. دخلنا نعاودو انا توفيق بحال طابلو، نروحو نغطسو داك شوية، عودو معنا قرعه ما باردة ولا فيشي. ها ونغطسو انا ولا نروحو البحر. توفيق نروحو البحر. نروحو البحر انا ولدي. شو بغات تجي معنا اخته مع بابا؟ واه حبيبي واه، نعومو تبردوا شوية.